كل صغير صار، في البيسان، في طبريه، في المزارع، في البنيان. هسه والله خلاص وقفت، كبرت وكبرت وخلص ارتحت. اللي فوتوا يشتغلوا برا اولادنا جوا بعاملوهم معاملة كويسة، بس اللي خرب الدنيا المستوطنين اكثر. جديد اجوا المستوطنين والله قبل ما كان على القد كثير. هسه تبعين تل ابيب، تبعين بيسان، بيختلف عن الصورة هاي. في سعادة. ولهد البيوت هاي كانوا يهدوها كثير، يعني من 30 سنة و40 سنة، بس جديد زادت كثير، زادت يعني. الاسرائيليين بيقولوا كانه انتم غلطانين وبتبنوا بشكل غير قانوني وكل هذا الحكي. انا رحت عليهم ولا هم اجوا علي. على زمان الاردن احنا هون، واحنا عندنا حلال يعني، بقر وغنم عن ابونا اخذنا وعن جدنا وقعدنا متمسكين فيها. المستوطن هون بيجي بيجيبوه، بهيوا مي، بهيوا كهرباء، بهيوا مراعي، هو مسموح له يعيش، وانا ممنوع علي. ما بدي اروح لا اعمل مشاكل ولا اكل حرام ولا اسرق ولا اكيم ولا احط، انا بدي اعيش في امان، انا واولادي وجيراني واخوتي وكل الناس، يعني مش بس انا لحالي اعيش، كل الناس نعيش في سلام. شو السلام بالنسبة لك؟ حكم عدل صح، اذا انا غلطان حاكمني، واذا هذا غلطان يتحاكم، هذا بدنا. في شيء بحياتك غرم كل هاي الصعوبات والاحتلال والحكم العسكري بيعطيك امل، يعني بيعطيك امل للمستقبل يعني؟ ما فيش عندي امل بالمرة. مل مل فيش عندي امل. استنينا كثير، ما فيش امل.